ما زلنا معكم مستمعينا الكرام في نهار جديد من صوت فلسطين، ونرحب مستمعينا بالدكتور أحمد التميمي عضو اللجنة التنفيذية لمنظمة التحرير. أهلا بك معنا دكتور أحمد. تحياتي. أهلا بك. كيف يمكن محاسبة إسرائيل على كل الجرائم المتعلقة بأبناء شعبنا، فهي تستهدف البشر والحجر والشجر، بما يتعلق أيضا بالإعدامات الميدانية والذي حدث بالأمس؟ أطلقت قوات الاحتلال النار على شابين وأصابت ثالث. أولا تحياتي لكل أبناء شعبنا في داخل فلسطين وفي خارجها. نعم. وتحياتي لأرواح شهدائنا الأبرار الذين قضوا، ونحن سنستمر إن شاء الله بعدهم لنؤدي المهمة في تحرير أرضنا. وتحياتي لأسرانا وراء القضبان. أختي العزيزة، نعم. ورغم أن الاحتلال يتنافس الآن وبالانتخابات التي يخوضونها في من يؤذي شعبنا وينتهك حقوق الإنسان، ورغم كل هذه العذابات التي يتعرض لها شعبنا أمام هذا العالم، إلا أن شعبنا مصمم وبصدره العاري أن يواجه هذا الاحتلال. فهم يحاربوننا الآن على المستوى السياسي وعلى المستوى الاقتصادي وعلى المستوى الديني. وما الهجمة الشرسة التي يقومون بها في الاعتداء على المسجد الأقصى المبارك لأكبر دليل على أنهم يحاربوننا عقائديا. الآن نعم. لا يتركوا شيئا إلا يمارسونه ضدنا، فمصادرة الأراضي وخلع الأشجار وإعدام أبنائنا أمام أعيننا وأعين العالم، والانتهاكات المستمرة ومصادرة أموالنا التي هي حق لنا ولأسرنا، أبناء الشهداء وأبناء الأسرى وأبناء الشعب الفلسطيني. رغم كل هذه الممارسات لحقوق الإنسان، إلا أننا لن يثنونا عن الدفاع عن حقوقنا وأرضنا. طيب. وما يقوم به الأخ الرئيس أبو مازن بأنه يجوب العالم ومن خلال المؤتمرات بفضح هذه الممارسات، إلا سوف تأتي في يوم من الأيام بثمار. وما قاله بالأمس في العراق أمام رئيس الجمهورية العراقي وأمام رئيس الوزراء وأمام العالم كله، إلا وأكبر دليل على أننا لن نستسلم أمام هذه الممارسات. نعم. بما يتعلق بمحاسبة إسرائيل، هناك ملفات عديدة تم إرسالها للمحكمة الجنائية الدولية، وأيضا بما يتعلق بسياسة الإعدامات المتواصلة، كيف يمكن تفعيل والعمل والمطالبة لمحكمة الجنائية الدولية بالبدء فعليا في التحقيق في هذه الجرائم؟ نحن عملنا ونعمل على رفع كل هذه الممارسات إلى الجنائية الدولية، ولدينا المتابعة المستمرة، وإن شاء الله ستأتي ثمارها، لأننا مصممون على أن نحاسب إسرائيل على هذه الممارسات اللا أخلاقية. أشكرك جزيل الشكر دكتور أحمد التميمي عضو اللجنة التنفيذية لمنظمة التحرير على كل هذه المعلومات.